ازيك يا اسطى عامل ايه؟ الفيديو ده هيخليك تعرف الفرق بين ال 12 زمن في الانجليزي، الفروقات دي من حيث تركيب الزمن، من حيث معنى الزمن ايه، امتى تستخدمه امتى لا، بعيدا عن الشغل الاكاديمي وبتاع المدارس بتاعنا ده، ومش هيحتاج منك حفظ ولا مجهود. فركز معايا بقى كده عشان بص انا متحمس جامد. اول حاجه، عندنا اي فعل في الانجليزي ليه كام تصريف؟ هتقولي 3 صح؟ حلو قوي، بس مع شكرا يا اسطى خلينا نعتبرهم 5. تصريف اول وطبعا خد محمد رمضان لانه نمبر 1 واديت له ايه. تصريف تاني وطبعا عشان تفتكر ان هي تاني جه في دماغي شيرين جرح تاني وده سميته بي. تصريف تالت وركز معايا كويس قوي، ده التصريف الروش، افتكر كلمه الروش دي كويس، وده سميته سي. تصريف بلس اي ان جي اللي هو الفعل بحط له اي ان جي، وده اديته شكل محمد هنيدي وهو بيتخيل مامته سحابه، يعني في تخيل. مصطلح السحابه يعني ايه السحابه برضه قبل ما نمشي من الحته دي عشان تكون فاهم. انت بتحب واحده وفكرت فيها، لما تيجي تعبر لها عن ده هتقول لها ايه؟ حاجه من الاتنين، انا فكرت فيك امبارح، ولا تقول لها انا كنت بفكر فيك امبارح. تفتكر انهي كده رومانسي اكتر؟ الاتنين بيعبروا عن نفس الحدث، بس واحد ما خلينيش اتخيله انا فكرت فيك، وواحد بيدي معنى التخيل او السحابه. وانا بقول لك انا كنت بفكر فيك امبارح، انت اكيد طلع من جنبك سحابه كده زي بتاعه الكرتون كده، كان بيفكر فيا وتخيلتيني بقى وانا نايم على السرير وعمال احلم بيكي وافكر فيكي، وحسيت ان الموضوع ليه وقت. فاللي انا عايز اقوله لك ان تصريف الفعل مع اي ان جي معناه ايه؟ السحابه. يعني ايه؟ يعني التخيل، يعني الايحاء بالاستمراريه، وده اديته رمز دي. واخر حاجه معايا تصريف المستقبل، زي مثلا تعالى هنتناقش اللي هي ها واي فعل بقى، وده اديته حرف اي. يبقى انا سميت التصريف الاول ايه، تصريف تاني بي، تصريف تالت سي، تصريف اي ان جي دي، تصريف مستقبل اي. لكل واحد من دول انا عايز اعرف هو بيجي امتى. ركز بقى معايا. ايه اللي هي التصريف الاول عشان يجي بيجي بدون اضافات، يعني ما بيحتاجش اي كلمه تيجي قبله او بعده، يعني ما بيقولش اي هاف ايت او اي ام ايت او اي واز ايت او اي حاجه، لا اي ايت وكده الجمله خلصت. تاني حاجه معايا اللي هي بي بتعبر عن التصريف التاني، وقال لك التصريف التاني برضه عشان استخدمه بيجي بدون اضافات. طيب ايه التصريف التاني الفعل ايت؟ ايت اللي هو الكل بيجي بدون اضافات، يعني الجمله عندي خلصت لما قلت اي ايت لوحدها حمل، ما بتحتاجش ايه كلمات قبلها او بعدها، خلصنا. طيب تعالى نتكلم عن الروش. طبعا انا حاطط لك محمد هنيدي وعشان تفتكر دايما ان سي اللي هي اللي بتعبر عن التصريف الثالث هي الروش. وليه انا بقول عليه روش؟ عشان ده بديه لاي زمن بيديني معنى روش او في حوار. عشان الروش ده يجي، ما هو روش بقى، فمش هيجي كده اللي هو عادي، اللي هو مثلا التصريف الثالث لفيرب ايت هيبقى ايتن، بس هو عشان روش فمش هيجي لوحده. قال لك لا، انا عايز ما دام انا ايتن انا عايز قبلي يا اما هاز او هاف لو انا بتكلم في المضارع، يا اما هاد لو انا بتكلم في الماضي، فتبقى eaten، يا has eaten يا have eaten يا had eaten. رابع حاجه بقى معايا ايه؟ دي ده اللي هو تصريف اي ان جي اللي هو تصريف السحابه. عشان يجي تصريف السحابه اللي هو لازم احط للفعل اي ان جي، فبدل تبقى ايت تبقى ايتنج مثلا، لازم احط بي زائد الفعل اي ان جي، لازم يجي الفعل اي ان جي قبله بي ده اللي هو ايه يا جماعه؟ اللي هو verb to be، اللي هو في المضارع هيديني am is are، اللي هو في الماضي هيديني was were، اللي هو عشان يجي تصريف ثالث فيبقى has او have او had been، اللي هو في المستقبل هيبقى will be. فاهم قصدي؟ دي تصريفات فعل بي، ايا كان بقى الشكل بي ده عامل ازاي هيجي وراه اي ان جي، وايا كان ما ينفعش فعل يجي لازق فيه اي ان جي من غير ما يجي قبله verb to be، ايا كان شكل بي، سواء شكلها الحقيقي اللي هو بي، سواء لما هستخدمها مثلا في حاجات زي will be، او في تصريفات بي اللي هو في المضارع am is are was were. فهمت انت الفكره؟ ما ينفعش تيجي تقول لي يا اسطى طب ما ممكن اقول smoking is bad، ما انا قلت اي ان جي اهو وما جيش قبلها verb to be. هقول لك هنا smoking ده مش فعل زائد اي ان جي، smoking هنا اسم. في افعال لما بتاخد اي ان جي بتتحول لاسم، فاهم قصدي؟ smoking ده يعني noun مش verb. خامس حاجه عشان ما اطولش معاكوا هي اي دي اللي احنا اديناها لتصريف المستقبل، وده سهل جدا وانت عارفه كويس. احنا قلنا معناها ها دي معناها ايه؟ well، يبقى well والمصدر ده تصريف المستقبل ايا كان بقى نوع المصدر ايه. يبقى احنا كده عرفنا ان احنا عندنا 5 اشكال للفعل او 5 تصريفات ليه، اول تاني تالت اي ان جي ومستقبل. يلا بقى نتعرض على ال 12 زمن دول. انا هسالك سؤال، في حاجه في الحياه اسمها 12 زمن؟ ما هم 3 ازمنه احنا عارفينهم، مضارع ماضي مستقبل. حلو، المضارع ده زي ايه؟ انسى ان احنا بنشرح انجليزي، تعال نتكلم عربي كده. لما تيجي تعبر عن الحاضر بتاعك بالعربي هتعبر عنه ازاي؟ هناخد فعل ياكل ونجرب عليه كل ال 12 زمن دول.
اول حاجه ايه؟ باكل بشكل عام. انا باكل خضار طبيعتي، باكل كتير في رمضان، ايا كان بقى ايه، بوصف لك حقيقه ليها علاقه بالاكل او باكتيفيتي الاكل اللي انا بعملها في حياتي. ففي الحاضر عندي شكل من اشكاله باكل بشكل عام. عندي برضو حاجه تانية اسمها ايه؟ باكل اهو. دي برضو في المضارع، حد بيتصل بيك فتحت الدحيح حاطط اكلك تتكلم، الو بتعمل ايه يا ابني؟ باكل اهو، حاجه انت بتعملها في اللحظه دي، في اللحظه دي، فاهم قصدي؟ فده برضو يعتبر ايه؟ مضارع او حاضر. عندك برضو شكل ثالث للمضارع او الحاضر ده، بس هو روش شويه كده، اللي هو ايه؟ باكل بقالي. يعني ايه؟ يعني مثلا عايز ايه؟ اقول لك باكل بقالي ساعتين، فده معناه ان انا لسه حالا باكل برضو، انا لسه بكمل اكل، بس بقول لك باكل بقالي، عايز احسسك بس بالوقت، يعني شبه باكل اهو بس باكل بقالي ايه؟ حسستك بالوقت، فاهم قصدي؟ فده برضو يعتبر حاجه بتحصل ايه؟ في الحاضر بتاعنا. حلو قوي. دي اشكال المضارع اللي عندي. وعندي لما اتكلم في الماضي، اول حاجه عندي ايه؟ كل. زي ايه؟ فكرت فيك، حاجه حصلت امبارح وخلاص. وفي ممكن تعبر عن الماضي برضو وتقول ايه؟ كنت باكل. انت كنت بتعمل ايه امبارح؟ يا انا والله كنت باكل وحصل مش عارف ايه، خلتني اتخيلك وانت بتاكل. انما كلت ما خلتنيش اتخيلك، انت بس قلت لي حدث من ضمن احداث كتير انت عملتها. اللي بعدها ايه؟ واكل. دي برضو حاجه حصلت في الماضي، بس شفت هنا واكل معناها روش، واكل هنا معناها ايه؟ شبعان. يعني بكلمه واكل دي انت عملت حاجتين، قلت حاجه في الماضي ان انت كلت قبل كده اللي هو واكل يا اسطى، فعبرت عن الماضي ان انت كلت، وعبرت عن حاجه في المضارع ان انت شبعان. بعد كده عندك ايه؟ شفت كلت وكنت باكل اللي فوق، هعيدهم تاني. كلت الاول وكنت باكل الاول. هتيجي تقول لي طب ما احنا في العربي بتاعنا ما بقولش كلت الاول وكنت باكل الاول. انا عارف، سواء في الانجليزي حاجه اكاديميه كده، ليهم زمانين زياده عننا لما يحبوا يعبروا عن ترتيب او يحبوا يعبروا عن حدث حصل في الاول، فالحدث الاولاني ده بالذات هيديله زمن، اللي هو دايما بيجي في ايه؟ مع افتر وبيفور. فعندي كلت الاول وكنت باكل الاول. من ضمن احداث كتيره قررت ان انا حبيت اعبر عن حدث معين خالص من ضمن الاحداث دي، هو اول حدث حصل، فاديت له زمن معين، وهنفهم ده دلوقتي. وبعد كده عندي المستقبل. طيب عشان اعبر عن المستقبل، ايه اول حاجه هتيجي في دماغك؟ بكره الساعه 6 هاكل. خلاص خلص هاكل. عندي ممكن ايه تاني؟ هكون باكل. ايه معناها هكون باكل؟ يعني انا ممكن اقول لك ايه؟ بكره الساعه 6 هكون باكل. خليتك تتخيلني هو انا قاعد باكل بكره الساعه 6. ممكن اقول لك ايه؟ هكون كلت. طب ايه معناها هكون كلت دي؟ هكون كلت دي معناها ان الحدث هيكون خلص في الماضي. يعني ايه؟ تعال نتخيل الموقف ده. يا اسطى ما تيجي ننزل بكره؟ لا والله يا اسطى على الساعه 6 كده هكون باك. تقول له خلاص يا عم، يعني كده بقى الماتش فكس بقى، ما الماتش الساعه 8 انت هتكون بقى بتاكل الساعه 6. تقول له ليه؟ طب ما انا هنزل معاك الساعه 8 عادي. الساعه 7 يا ابني هكون كلت خلاص، هكون كلت. وعندي اخر حاجه في المستقبل ساعات برضو بنقولها كده، ودي يعني حاجه زياده كده برضو عشان هم مقررين يحطوا زمن، ممكن نسميها ايه؟ هكون قاعد باكل. طب ايه الفرق بينها هكون باكل وهكون قاعد باكل؟ هكون قاعد باكل بقى ممكن ايه؟ تخليني اتخيلك اكتر، تخلي مثلا الصوره بدل ما تبقى 2 دي في دماغي بقى 3 دي، فاهم قصدي؟ لو جيت شفت بقى المضارع والماضي والمستقبل دول عباره عن كام؟ 12 زمن. عشان ال 12 زمن دول استخدمهم، ما هم الازمنه دي يعني افعال. هستخدم افعال ايه؟ ما انا قلت لك مفيش غير الخمس تصريفات للافعال اللي احنا خدناهم فوق هم اللي بيجوا، مفيش غيرهم. الخمس تصريفات دول بقى ايه؟ سميتهم A B C D E. تعالى لكل زمن موجود من ال 12 زمن دول ونشوف هياخد A ولا B ولا C ولا D. اول حاجه في المضارع عندنا ايه؟ باكل بشكل عام. باكل بشكل عام دي اول حاجه بدات بيها، يعني ايه؟ الاول نمبر 1 اديت لها ايه. تعالى بعد كده تاني حاجه هي ايه بقى في المضارع؟ باكل اهو. انا اسالك سؤال، الو بتعمل ايه؟ باكل اهو. تخيلتني صح؟ فانت غصب عنك انا خليتك تخيلني وانا باكل، يعني ده في تخيل، يعني في سحابه، يعني هياخد ايه؟ دي. يعني خد ايه؟ تصريف اي ان جي اللي هو ايه؟ دي. بعد كده عندي ايه؟ باكل بقالي. باكل بقالي دي نسال سؤال، اول او تاني؟ لا الاول خلاص خلص، هو نمبر 1 مفيش غير نمبر واحد بس، محمد رمضان، واحنا استخدمناه. هل ليها معنى روش؟ ليها معنى روش. ليه؟ ليها معنى مختلف كده. كلمه بقالي دي مديها اختلاف، ما هو انا الطبيعي بتاعي يا باكل بشكل عام يا باكل اهو. ايه بقى باكل بقالي دي؟ روشانه يا عم سعيد صح؟ يبقى ايه؟ يبقى روشه، يبقى هتاخد سي. طيب هسألك سؤال، فيها تخيل؟ فيها سحابه؟ الو ايوه بابا انا باكل بقالي ساعتين. باكل بقالي ساعتين فخلتني اتخيلك. ده انا حرفيا قايل كلمه بقالي، يعني انت بتديني الوقت بتاكل بالك قد ايه، فخلتني اتخيلك برضو وانت عمال بتاكل. فدي معاها سي ودي، اللي هو سي بتعبر عن التصريف الثالث ودي بتعبر عن تصريف اي ان جي. اللي بعد الماضي كلت، دي تاني حاجه، فدي خدت جرح تاني شيرين بي اللي هي تصريف تاني. وكده احنا التصريف الاول والتصريف التاني مش هنستخدمهم تاني، ما بيستخدموش الا مره واحده بس. طيب اللي بعد كده ايه؟ كنت باكل. سؤال، فيها روشنه؟ لا هي ما فيهاش روشنه، هي فيها تخيل. انا كنت باكل امبارح، وانا كنت باكل امبارح حصل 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 وحصل، فخيلتني اتخيل الحدث وانت عمال قاعد بتاكل. انا فكرت فيك، البنت ما تخيلتكش وانت بتفكر فيها، تخيلتك، حست ان الموضوع خد وقت مع ان الحدث نفسه بس التعبير عنه فرق. فكنت باكل فيها ايه؟ تخيل. فالتخيل اديت لها
ايه دي. اللي بعده واكل. انا عارف جدع ليها معنى روش طبعا، لان واكل معناها ايه كلت في الماضي، ودلوقتي في المحاضر بتاعك انت شبعان، فواكل ليها معنى روش، فاديت لها ايه سي اللي بتعبر عن الروشان. هل ليها تخيل؟ يعني مثلا لما انت تيجي تقول لي والله واكل يا اسطى، انا هركز في ان انت واكل، ما تخيلتكش، فما خدتش تخيل صح، هي بس خدت معنى روش. كلت الاول، كلمه الاول دي حاجه غريبه اصلا، انك ترتب حدث دي حاجه روشه مش موجوده، مفيش حد في الحياه بيرتب احداث، فليها معنى روش، فحطت لها سي. فيها تخيل؟ لا، عامله زي كلت، انا كلت ما تخيلتش، حدث من ضمن احداث كتير حصلت، انا بس رتبته، فما فيهاش تخيل. طيب اللي بعدها كنت باكل الاول. لا كنت باكل لسه حالا اهو، لما تيجي تقول لحد انا كنت بفكر فيك، فيها تخيل، خلتني اتخيلك، ففيها دي اللي هي التخيل، وفي نفس الوقت فيها سي اللي هي الروشنه، لانها برضو خدت كلمه الاول، كنت باكل الاول، يبقى خدت سي وخدت دي. بعد كده نخش في المستقبل. هاكل يعني مستقبل صح، فاي حاجه اصلا في المستقبل هتاخد اي، فهاكل ايه. فيها تخيل؟ لا ما تخيلتكش هتاكل ايه، ولا انت قاعد بتاكل، ما تخيلتكش، انت ما اهتمتش تتخيل. فيها معنى روش؟ لا. ايه اسهل في الحياه، ايه المعنى الخفي وراء كلمه هاكل؟ حاجه هتعملها بس خلاص. فهي خدت ايه اللي هي تصريف مستقبل بس. طيب بعد كده قلنا ايه هكون باكل، دي بقى فيها تخيل صح. بكره يا ابني الساعه 6 هتعمل ايه؟ يا اسطى هكون باكل، فانا متخيلك غصب عني ان بكره الساعه 6 تحرك بقك، متخيلك الساعه 6 بكره هتعمل ايه، ففيها تخيل اللي هي ايه دي السحابه. مش كده؟ فيها روشنه؟ مفيش روشنه. هكون باكل، فين الروشنه؟ انت بس اديته استمراريه. طيب اللي بعدها هكون، شايف هكون في المستقبل اهو، كلت يعني ايه؟ يعني على الساعه 7 هكون مش باكل بقى، لا هكون خلصت اكل، كلت. سؤال بقى، تصريف اول تصريف ثاني؟ لا. فيها مستقبل؟ طبعا فيها مستقبل، خدت اهي لان فيها مستقبل. تصريف اول تصريف ثاني؟ لا. طيب سؤال بقى، دي فيها روشنه؟ هكون كلت، ليها روشنه، حاجه هتكون خلصت بكره على الساعه، ليها معنى روش كده صح، يعني كلمه مش عاديه، هكون كلت حاجه روشه يعني، فحطت لها ايه السي اللي هي بتاعت الروشنه. خلف الدهشوري خل التصريف الثالث سي. حلو قوي. طيب فيها سحابه؟ تعالى نتخيل كده، قالوا بتعمل ايه بكره؟ لا يا عم خلاص ده على الساعه 7 هكون كلت، خلاص انت خليتني اهتم بان الحدث خلص اصلا، انت خلصت اكل، هتخيل فيك ايه؟ ما انت خلصت. طيب اخر حاجه هكون قاعد باكل، ايه مستقبل، هكون قاعد باكل حرفيا طبعا فيها تخيل، زي هكون باكل ده ايه ده، مش هكون باكل بس، ده انا هكون قاعد باكل، هو تخيلني قوي، ففيها دي اللي هي ايه سحابه. فيها روشنه؟ طبعا فيها روشنه، لما اقول لك هكون قاعد باكل عايزك تتخيلني اكتر، فهتاخد ايه سي. حلو، يلا بقى نحط معاني الحاجات دي كلها. اول حاجه في المضارع قلنا خدت ايه اللي هي ايه بدون اضافات، يعني كلمه ايت، انا طبعا هستخدم كلمه هستخدمني انا اي، فهنا اي ايت ملهاش اي اضافات، اي ايت. طيب اللي بعده باكل اهو، فيها تخيل دي. طيب عشان استخدم دي قال لك لازم بي زائد تصريف اي ان جي. طيب بي في المضارع، مش انا في المضارع، بي في المضارع تبقى ايه ام واذا وار. طب اي هتاخد ام ولا از ولا ار؟ هتاخد ام، يبقى اي ام وبعدين تصريف اي ان جي اي ام ايتينج. طيب عندنا باكل بقالي مديها ايه روشنه سي، ومديها برضو تخيل اللي هو الدي. عشان استخدم الروشنه فبعمل ايه؟ لازم احط هاز او هاف او هاد، وبعد كده التصريف الثالث. طب اي هتاخد هاز ولا هاف ولا هاد؟ هتقول لي ممكن تاخد هاف ممكن تاخد هاد، بس انا في المضارع فهتاخد هاف، يبقى اي هاف. حلو قوي. والتصريف الثالث قبل ما نقول التصريف الثالث، ما هي برضو واخده سحابه، يعني ايه سحابه؟ اللي هي دي. طب الدي اللي هي عباره عن ايه؟ بي زائد فيرب بلس اي ان جي. انا عايز استخدم بقى هاف وتصريف ثالث وبي واي ان جي. طب ازاي؟ هستخدم بقى هاف وهجيب التصريف الثالث بتاع بي، فبي تبقى بن، I have been، فاهم قصدي؟ وبعدين التصريف بتاع اي ان جي تبقى ايه؟ I have been eating. طيب في الماضي اول حاجه عندك كلت، بي تصريف تاني جرح تاني استاذه شيرين، يبقى تبقى ايه تصريف تاني بدون اي اضافات، يبقى اي ايت. كنت باكل مدين لها ايه تخيل بس اللي هو دي. طيب دي عشان تيجي يبقى بي بلس اي ان جي، سهل قوي. يبقى اي بي في الماضي هتبقى ايه was او were، اي هتاخد was، يبقى I was eating، دي معناها ايه انا كنت باكل، فيها تخيل وفي الماضي. طيب بعد كده عندك ايه واكل، معنى الروش اللي هو انا كلت في الماضي بس انا دلوقتي شبعان، يبقى دي ليها معنى روش، يبقى اي هتاخد هاز ولا هاف ولا هاد وتصريف تالت، يعني معنى روش. هتقول لي ده ماضي يبقى تاخد هاد، هقول لك مفروض، بس لاحظ حاجه غريبه قوي، ما هي ماضي بس برضه هي مضارع، لان هي ماضي في ان انت كلت، بس هي مضارع في ان انت حالا شبعان، فهي عشان ماضي ومضارع كده فهناخد لها المضارع بتاعها اللي هو ايه have، but I have eaten، معناها ايه واكل، حاجه حصلت بس تاثيرها لسه موجود في المضارع. بعد كده عندك كلت الاول ليها معنى روش، فالشبه اللي فوقها بالظبط، بس الفكره ان دي ماضي بس، يعني كلت الاول ما فيش اي ايحاء ليها ان هي مرتبطه بالمضارع، فهتبقى I has ولا have ولا had eaten، ده ماضي فخدت had فبقت I had eaten. بعد كده عندك ايه كنت باكل الاول دي فيها حاجتين، فيها روشنه
وفيها استمراريه اللي هو فيها سحابه، يعني فيها سي وفيها دي. طيب قولها انت معايا. عشان اخد الروشنه فهستخدم هاف وهاف او هاد زائد تصريف ثالث، وعشان اخد السحابه هستخدم بي بلس اي ان جي. انت قول بقى دي في الماضي هاخد هاز ولا هاف ولا هاد؟ هاخد هاد، يبقى اي هاد. وبعدين دي عايزه تصريف ثالث، وانا عايز في نفس الوقت استخدم بي زائد اي ان جي عشان استخدم السحابه بتاعتي. ازاي؟ طيب يبقى اخلي بي برضو بن، فتبقى I had been، وبعد كده احط الفعل بتاعي ايه؟ eating. اللي بعد عندك المستقبل هاكل، اي بس اي دي اللي عباره عن ايه؟ will مع ها، واحط لي المصدر بقى will والمصدر will eat I will eat. طيب بعد كده هكون باكل، فيها مستقبل وفيها استمراريه، فيها سحابه I will، مش كده؟ طيب السحابه عشان تيجي بعمل ايه؟ لازم استخدم بي بلس اي ان جي. طيب هي بي هتيجي بعد ويل ازاي؟ بشكل ام ولا از وار ولا بشكل ووز ولا تيجي شبه ازاي؟ بي هتبقى بعد ويل هتبقى بمصدرها اللي هو هيبقى بي، فتبقى I will be eating. I will be eating معناها ايه؟ هكون باكل. اللي بعد كده هكون كلت، دي خدت ايه؟ مستقبل وروشنه، خدت سي واي. سي اللي هي تصريف ثالث اللي هي الروشنه اللي هو المعنى الروش، وخدت في نفس الوقت ايه؟ المستقبل. طب تعال نشوف هتيجي ازاي. المستقبل كده كده هيجي بويل، فيبقى I will. حلو. طيب عشان نجيب الروشنه هطلع بص، الروشنه ده هاز او هاف او هاد زائد تصريف ثالث. طيب بعد will هختار هاز ولا هاف ولا هاد؟ هختار هاف، يبقى I will have. وبعد كده التصريف الثالث اللي هو يبقى ايه؟ eaten. I will have eaten. طيب اللي بعد هكون قاعد باكل. دي بقى انا مش هقولها، دي انا عايزك تقول لي معناها في الكومنتات. حلو. بس كده ده حرفيا الفرق بين ال 12 زمن على بعضهم بمثال واحد في اللغه الانجليزيه. مفيش ازمنه اكتر من كده. في منهم ازمنه بتستخدم في الحقيقه في الكلام الدارج اليومي، في منهم ازمنه مش بتستخدم ولكن بتستخدم في الامتحانات زي ثانويه عامه وزي الايلتس وزي غيره اللي هو الانجليزي الاكاديمي، وده يعتبر اساس الجرامر. بس كده يا شباب، لو عجبك الفيديو او استفدت منه بليز دعمنا، عشان الفيديوهات اللي فيها معلومات دي الناس ما بقتش تحبها قوي الايام دي. وبس كده، شكرا يا اسطى.